سلام البنات والميمات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله ايامكم كلها تكون بخير وعلى خير. اليوم بغا نشارك معكم الكسكسو درتو نهار الجمعة اليوم. ايوا هذه هي الجمعة الاخرى اللي ان شاء الله تقبلوا رمضان الكريم. ما كنديروا الصراحة انا حتى نهار 27 هذا كنديرو. ايوا قلت اليوم نشاركو معكم ان شاء الله. اول حاجة درت اللحم وحكيت مطيشه. انا درت البنات هنا غير مطيشه cerise، ما درتش مطيشه كبيرة، شديتها طحنتها في ال hachoir ودرتها. درت بصله اللي كبيرة، درت معلقه صغيرة عامرة ديال الخرقوم ومعلقة صغيرة ديال البزار ومعلقة صغيرة ديال السكنجبير ومليحه وزيت العود. ما كنصبش انا بالزيت العادية، غير بزيت العود صافي. ودرت شوية ديال السمن، ضروري البنات كندير شوية السمن انا في الكسكس. في الاول درتو هنا باش يتقلى ليا مزيان. بطبيعة الحال حاطه الماء كيطيب، غادي ندير عليه الماء الكافي يعني اللي غيسقي ليا الكسكسو. ودرت اللفت صافي، درت غير الفيته معاه. غادي نحسب عليه واحد 5 ديال الدقائق او 10 ديال الدقائق عاد غندير خيزو. هنا غندوز الكسكسو. هنا بالنسبة للكسكسو غندير زويته بلديه، غنبسبسو مزيان هانتوما، وغادي ندير عليه الماء الكافي اللي غادي يرطاب ليا فيه حتى يتشرب داك الكسكسو، يتشرب الماء مزيان البنات. عاد كنبدا نفور فيه الصراحة دغيا كيطيب لي، ما كياخذش لي واحد الوقت اللي بزاف. هانتوما شوفوا الماء، انا راه كنقوي فيه الماء مزيان، ولكن كنخليه شوية كنرجع كنلقاه مشرب ما فيش الاثر ديال النقطة. هانتوما شوفوا، هانتوما بحال راه فور ما فيش اثر الماء. غير كندير ليه غير جوج ديال الفورات راه كيطيب ليا، غير جوج ديال الفورات كافيين دغيا كيطيب. هانتوما شفتوا كيفاش بسبس ما معجن ما حتى شي حاجة. هنا بالنسبة للطنجره دزت خيزو. هانتوما شوفوا المريقه راها شاكرة راسها خاطره، باقا ما درتش الخضرة كاملة تبارك الله ما شاء الله. ومريقه كتجي ديال الكسكسو، كسكسو ديال خواتاتي كيجيو عندي تيقولوا لي ضروري ديري لنا انت الكسكسو. الكسكسو تيجي ما شاء الله، تيجي غزال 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 بزاف. هانتوما هذه هي دابا الفوره الثانية، انا خليته دابا كيفور. هانتوما هذه الفوره الثانية وغادي نديرو في القصريه باش نشربو غير شوية ديال الماء. هي الفوره الثانية صافي، نخليه تيفور صافي وغادي ندير نسقي. هنا بالنسبة للخضيره راها طابت. هانتوما كنت درت خيزوز تحت الفول، غنزيد القريعه الحمراء وغنزيد القرعة الخضراء وغنزيد القبيطه ديال القزبر ومعدنوس والفلفله وشوية الملحة وشوية البزار من الفوق صافي البنات. وها الكسيكسو ديالي واجد هانتوما صافي، وغادي نرجعو يطيب. ايوا غادي نسقي معكم يا اختي الكسيكسو وغنوري لكم كيفاش كتجي القصيريه ديالي. ما شهيتكم البنات. ايوا هذه هي القصيريه ديالي اللي سقيت على حقها وطريقها، جات رائعة ولذيذه لذيذة والله البنات ما شهيتكم فيها، جات زوينة بزاف. ايوا هذا هو الكسيكسو ديالي. ايوا بصحتنا وراحتنا يا اختي. هنا دزت وجدت القنينطات وقلت نشاركهم معكم ضروري، كيجيو لذاذ بزاف البنات، كيجيو كيحمقوا. هنا درت الخضيره، درت البصله درتها في ال hachoir رقيقه، درت خيزو حتى هو درتو في ال hachoir رقيق بزاف، والقرعه الخضراء حتى هي في ال hachoir. درت شوية زيت العود وشوية الزبدة وخليتهم يتشحروا مزيان. ملي تشحروا زدت عليهم الفلافل في الحمراء والخضراء والصفراء. هانتوما شوفوا كيفاش كيجيو، يعني كيجيو رقاق بزاف البنات. تبعوا غير الطريقة ديال هاد لينيم هادو او القنينطات، كيجيو خطيرين خطيرين بزاف والله ما تشبعوا منهم، تيجيو واعرين. درتهم mix بالكفته ديال اللحم والكفته ديال la dinde، كيجيو واعرين بزاف. انا درت كمية كبيرة حيت مع انا اصلا كندير كمية دائما البنات بحال هكا في هادشي ديال القنينطات، كندير كمية كبيرة. درت جوج ديال المقيلات ونفس التوابل اللي غندير في هاد المقله في هاد المقله. هانتوما اول حاجة درت تومة غبرة، درت نص معلقه ديال صغيرة يعني في كل وحده تندير التومه غبرة كتجي زوينة ضرورية. كندير هنايا نص معلقه ديال البزار، كيجيو معلكين وكيجي فيهم واحد البنه رائعة جدا وكتجي مغايرة. كندير الفلفله الحمراء او التحميره، كندير معلقه بحال هكا تكون عامرة صغيرة. هنايا البنات درت القزبر حبوب، كيجي غزال بزاف وكيجي عاطي واحد المذاق رائع جدا. درت حتى هو نص معلقه صغيرة. الكمون درت نص معلقه صغيرة. الزعتر غادي نحكو بين يديا، حتى هو درت واحد شوية، كيجي زوين مع la dinde. هنايا شوية ديال السودانية باش تجيني عاطياني ديك الطعم ديال الحرور، غير شوية ماشي بزاف. غندير صلصه الصوجه معلقه صغيرة. وغندير الملحة كديروا عينكم. صافي هنا بعد ما حطيت الخليط من فوق البوطه، زدت عليه واحد الكمية ديال القزبر ومعدنوس. هانتوما حتى حيدتو البنات من فوق البوطه عاد زدت عليه، وغنخليه يبرد مزيان حتى يبرد، وعاد غنزيد عليه الكمية ديال الفرماج. وصافي غنبدا نعمر في القنينطات. كيجيو معلكين البنات، كتجي حشوه اللي خطيرة، واحد النسمه فيها لذيذة بزاف والله ما تشبعوا منها. صافي انا غادي نعمر هاد القنينطات هادو ديالي كاملين كيف العادة. انا كيعجبني السيجارة البنات، انا البريوات راه ما كنديرهمش بزاف. الا كنت شاركت معكم قبل راني درتهم غير في ديال les épinards والفرماج هما اللي درتهم، اما الاكثرية كلشي درتو سيجارة. نتوما شوفوا الكمية اللي درت تبارك الله ما شاء الله. بعد ما ساليت هنا القنينطات جبت الدجاج، جبت واحد الكمية البنات. من الافضل دابا تستغلوا الدجاج ما حدو شوية باقي رخيص، تجيب واحد الكمية ديالو وتقادوه وتقطعوه وتصايبوه وديروه في الفريكو. انا مازال الناس غادي نزيد الصراحة هاد الكمية راه ما كافيه، يعني درت انا 3 ديال الدجاجات هنا وجوج ديال الصدوره على حساب الحشوات وداك الشيء، ولكن ما كافينيش نهائيا. ملي قطعت ما جاتنيش الكمية اللي بغيت. راكم عارفين البنات في رمضان ما شاء الله تنبغيو كنديروا القطبان، تنبغي نديروا العمارة يوميا. انا يعني كندير بزاف د الحوايج معمرين يوميا، يعني هاد الكمية ما كفاتنيش. ولكن من الافضل ما حد الدجاج باقي رخيص استغلوا، راكم عارفين الشهر الفضيل راه كيتزاد بزاف بزاف، كيتزاد هادشي ديال اللحوم. اللهم تستغلوا احسن هكا تقادوه وديروه في البلاستيك وتحتفظوا به، هادشي راه ما كيخسر ما حتى شي حاجة. هانتوما هنا قطعت انا الدجاج صغيور على حساب العمارة على حساب الحشوات، وداك الكبير راني قطعته على حساب القطبان. الا بغيت كنحتاج قطبان او شي حاجة راني غادي نستعملو. الفخيدات والصدر وداك الشيء راني كل حاجة غادي نوريها لكم، قسمتها خليت كل حاجة بوحدها باش الا بغيت شي حاجة نلقاها موجودة. وهنا بعد ما كملت وقسمت كل حاجة في بلاصتها، هنايا شوفوا الصدوره درتهم بوحدهم، les cuisses بوحدهم، درت هاد القطبان بوحدهم، ودرت ديال الحشوه حتى هما، الفخيدات بوحدهم، والجنيوحات بوحدهم. اللي كديروا الدجاج كامل في بلاصة واحدة راكم ما كتعرفوا لا من الجناح لا من الفخذ لا من الصدر. من الافضل هاد الطريقة هذه كتجي ساهله وكتسهل. انا كنديرهم في بلاطو الصراحة حتى تيجمدوا، عاد كنحتفظ بهم، كنفكهم صافي وكنحتفظ بهم، كيجوني ساهلين. كنتمنى الفيديو يعجبكم، ما تبخلوش عليا البنات ب like والاشتراك والكومونتيرات الزوينين ديالكم اللي كيحفزوني. مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.